Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Bon, في هاد la vidéo راح نشرحوا le cycle cellulaire. Le cycle cellulaire fait l'interface, il comprend l'interface et la division cellulaire. عنا l'interface فيها G1 فيها la synthèse وفيها G2. عنا la division cellulaire فيها la métose et la méiose. La métose فيها prophase 1, métaphase 1, anaphase et فيها prophase, désolé, prophase, métaphase, anaphase et télophase. La méiose عنا la méiose 1, la méiose 2 فيها prophase 1, métaphase 1, anaphase 1, télophase 1 وعنا prophase 2, métaphase 2, anaphase 2 et télophase 2. غادي نشوفو قبل l'interface واش نصرا فيها. L'interface عندنا G1, sa durée est variable en fonction du type cellulaire. Elle se caractérise par l'accroissement de volume cellulaire et l'élaboration de nouveaux organes. هذه تعتبر هذا لي زيتاب الاول. المده تاعه متغيره حسب النوع تاع الخلايا، يتميز بزياده حجم الخليه وينتج عضيات جديده. عندنا la synthèse, sa durée est relativement stable. Elle se caractérise par la réplication de l'ADN et la synthèse des histones et des précurseurs enzymatiques. يعني هذه la synthèse تتميزنا بلا ريبليكاسيون تاع l'ADN. في la synthèse تصرالنا la réplication تاع l'ADN ou la synthèse des histones et des précurseurs enzymatiques. عندنا G2, sa durée est habituellement courte car elle précède la division cellulaire et se caractérise par la synthèse des enzymes et des protéines de régulation. هذه المدة تاعها قصيرة، يعني موراها علاش المدة تاعها قصيرة؟ يعني موراها راح يصرالنا la division cellulaire. عندنا la division cellulaire est le processus par lequel les cellules se multiplient، يعني الخلايا تتضاعف لنا. Une cellule mère donne naissance à deux cellules filles. La cellule mère تعطينا deux cellules filles. شوفوا هنايا عندنا هذا سي بيتيت مخطط صغير. عندنا هنايا لا كونتيتي تاع لاديان ومنا المراحل. كما قلنا عندنا الانترفاس فيها G1 لا سينتيز G2. عندنا G1 تكون لا كونتيتي تاع لاديان كي paire de chromosomes simple un molécule d'ADN. هاي يكون عندنا un chromosome. هنا عندنا تجي مور جي ان قلنا جي لا سينتيز. هذه لا سينتيز تصرا فيها لا ريبليكاسيون تاع لاديان. بعد ما تكون لا كونتيتي تاع لاديان ثابته غادي تزيد في المده هذه في لا سينتيز غادي تزيد لنا لا كونتيتي تاع لاديان حتى توصلنا ل 2 كي. واش يصرا فيها ان بير دو كروموزوم دوبل ا دو موليكول داديان، يعني يوليو لنا دو كروموزوم، كل كروموزوم فيه زوج. هنا ديزون هنا كان يسمى كروماتين وهنا ولا لنا كروموزوم يعني فيه زوج. مور لا سينتيز غادي تصرا لنا هذه مرحله G2 في الانترفاس. هنا تكمل لنا الانترفاس وتبدا لا ديفيزيون سيلولار. يعني الانترفاس قلت لكم بلي المده تاعها قصيره لاخاطش موراها غادي تصرا لا ديفيزيون سيلولار. عندنا لا ديفيزيون سيلولار لا ميتوز، عندنا البروفاز كما قلنا، ميتافاز، انافاز اي تيلوفاز اللي هي هنايا راح تنقسم لنا الخليه الام تعطينا خليتين بنتين سيباري دي كروماتيد، يعني هادو كينقسموا تعطيهم هنا زوج وهنا زوج. راح نشوفوا هنا différence entre la métose et la méiose. عندنا les cellules concernées. les cellules concernées عندنا في la métose تصرا في les cellules somatiques يعني الخلايا الجسمية، وفي la méiose les cellules germinales كي هادو شاهما هادو لي سيلول جيرمينال كي فورم دي غامات. هادو لي غامات باش ناتجين على لا فيكونداسيون. عندنا الديرولمون. عندنا لا ميتوز ان ديفيزيون فيها ان ديفيزيون سيلولار يسموها ايكواسيونال متساويه، يعني دوزان الخليه الام يكون فيها دوزان تعطينا خليتين بنتين دوزان كروموزوم فيها 4 زيتاب كما قلنا بروفاس ميتافاس انافاس اي تيلوفاس. عندنا في la méiose de division cellulaire équationnelle et réductionnelle. 4 étapes par division، يعني كل واحدة فيها 4 étapes. عندنا هي réductionnelle séparation du chromosome homogène، équationnelle séparation de chromatides. جي équationnelle بعد تجي موراها réductionnelle.
عندنا هنا لي سيلول في عندنا في لا ميتوز تعطينا دو سيلول بوساد لو ميم كاريوتيب، يعني عندهم نفس النمط كو لا سيلول مار، يعني عندهم نفس النمط النووي. الخليه الام تعطينا خليتين بنتين عندهم نفس النمط النووي تاع الام، يعني كما لا سيلول مار يكون عندها 2 ان ايتيغال 4، لي دو سيلول في يكون فيهم 2 ان ايتيغال 4. في لا ميوز عندنا 4 سيلول في بوساد لا موانتي دو نومبر دو كروموزوم دو لا سيلول مار، يعني يديو النصف نتاع لي كروموزوم تاع الخليه الام. هادو الغامات سبيسياليزي دون لا فيكونداسيون، يعني اصلا قلت لكم قبيله لي غامات ناتجين على لا فيكونداسيون. عندنا لا ميتوز بيرميت لوغمونطاسيون دو نومبر دو سيلول، يعني تساعد في زياده حجم الخلايا لورس دو ديفلوبمون دو زيوت. هذا لو زيوت ناتج هو عباره دي سيلول ديبلويد ناتجين لا فيكونداسيون. هنا لا ميوز بيرميت لا فابريكاسيون دي غامات، يعني قلت لكم في لا ميوز ينتجونا هادو لي غامات اي سورس دو فاريابيليتي. هنا هذا منحنى في لي زيتاب تاع لا ميوز. عندنا حتى هي يكون عندنا لا كونتيتي تاع لا دي ان كي وتطلع لنا دو كي. هنا تصرى لنا حتى هي تصرى فيها الانترفاس، ومن الانترفاس يصرى لا ديفيزيون سيلولار. هاي هنا ريدكسيونال هنا ايكواسيونال. هشوفوا هنا في الانترفاس شوف يكون عندنا كي، بعد راح يصرى راح تصرى لا ريبليكاسيون تاع لا دي ان، يطلع لنا دو كي، وبعد يولي يثبت عندها. وكي تجي لا ميوز كي تكمل الانترفاس يجي لا ميوز تقل كمية لا دي ان. هنا عندنا لا ميوز نومبر ديبلويي دو كروموزوم 2 ان. لا ميتوز فيها 2 ان لو نومبر دو كروموزوم با ديشونج اونتر لي كروموزوم هومولوج. عندنا في لا ميوز نومبر هابلويد، يعني هما دي سيلول هابلويد دو كروموزوم 1 ايشونج اونتر لي كروموزوم هومولوج، يعني غادي يصرالنا تبادل بين لي كروموزوم. هنا عندنا خليه هذه نسموها بول دو فوزي. عندنا هذه السيتوبلازم، عندنا هذا لو ميكروتوب بولار، وهذا اللي متلاصق مع الكروموزوم نسميوه لو ميكروتوب كينوتوكور. علاش؟ خاطش هذا لاصق مع الكروموزوم، وهذا ميكروتوبول بولار ليبر. عندنا هذا لو فيزون، عندنا هذا ها هو هنايا اللي لاصق في الكروموزوم نسموه لور ديزولي. عندنا لو فيسكول دو لا نومبر نيكليير اللي هما هادو لي بلو. شوف هنا هذه كي تكون الخليه عاده في مرحله تاع الانترفاس يكون عندنا كروماتين يكون كيما هكا. وهنايا هذه الخليه راها في نهايه المرحله تاع لي زيتاب بروفاس. شوف هنا مشكلنا كروموزوم، يعني من كروماتين ولينا كروموزوم. هاي راح نشوفوها في لي زيتاب تاع لا ميتوز. هنا غادي نبداو في لي زيتاب تاع لا ميتوز. عندنا قلنا ليتاب الاول هو بروفاس. لو ماتيريال جينيتيك باس دو ليتا دو كروماتين ا ليتا دو كروموزوم. هاي قلت لكم بلي يكون كروماتين ويولي لنا كروموزوم. عندنا fragmentation de l'enveloppe nucléaire غادي تصرالنا تجزئة. هنا migration de centriose entre les deux pôles. الهجرة نتاع هادوك لي سونتريوز في هادو لي دو بول، هاهما بول دو فيزو. موراها عندنا début de formation de fusée de diffusion de la diffusion la fin de la prophase، يعني في نهاية لا بروفاس يتشكلوا لنا هادو لي فيزون اللي وريتهم لكم قبيله. هاهما هاد الخليه راها في نهايه لا بروفاس. كي يجي تكمل لنا لا بروفاس الخليه تكون عندنا كيما هكا. مور هادي راح نشوفوا لا ميتافاس. لا ميتافاس لي كروموزوم سون كوندوسي au max، يعني يتكثفوا. لي كروموزوم se placent sur le plaque équatoriale par le rapport de l'équateur. غادي نشوفوا هنا الخليه. هاي الخليه هنا هادو لي كروموزوم شناهم يكونوا هنا، من بعد غادي يجيونا هنا يجيو وحده. هاي لا بلاك ايكفاتوريال.
مور لا ميتافاز عندنا انافاز. هذه انافاز لي كروموزوم سون تير vers les pôles en mettant que le fuseau et le cellule ça longuement. Séparation de chromatides sœurs, migration de chromatides vers les deux pôles, apparition du célon de diffusion de la diffusion. هذه سيلون شا معناها تروبلمون، يعني اختناق تاع الخليه. هاي هنا يكونوا عندنا، شوفوا هنا يكون عندنا دي كروموزوم في لا ميتافاز، يكونوا عندنا كروموزوم في الانافاز. شوفوا كي يصرى لهم يفترقوا، يعني كل يوليو لنا كروماتين، هنا كروموزوم وهنا كروماتين يفترقوا لنا ويروحوا لي دو بود دو لا سيلول. مور لانافاز عندنا يعني لي ايتاب لو دارنيير ايتاب اللي هو التيلوفاز. عندنا يصرى لنا هاي الاختناق، ريكورمون دو سيلون دو ديفيزيون سيلولار، يعني تواصل هذاك الاختناق تاع الخليه. عندنا ريباراسيون دو لوفلوبمون نوكليير، يصرى لنا تجزئه للخليه باش تعطينا دو سيلول ماغ دو سيلول في ديزولي. فورماسيون دو سيلول في، هاهي ديبلويد دو زان اديان، ديفيزيون دو سيتوبلازم. ينقسم من هذه خاطر هنا غادي تنقسم من الخليه. هاد الاختناق غادي يتكمل حتى يوصل هنايا وتنقسم الخليه وتعطينا دو سيلول في. ديفيزيون دو سيتوبلازم، لو سيلون دو ديفيزيون سو كروز et annonce la séparation de deux cellules fait. Les chromosomes en cours de fécondation. شو لي كروموزوم هما ولاو لنا دي كروماتين. هادو هما لي زيتاب تاع لا ميتوز. كما قلنا لا ميتوز فيها 4 زيتاب، بروفاز، ميتافاز، انافاز، تيلوفاز. وقبل هاد لا ميتوز يسبقها الانترفاز اللي قلنا فيها 3 زيتاب، جي 1 سنتنز اي جي 2، وكل وحده وقلنا واسم يصرى فيها. ان شاء الله تكونوا فهمتوا عليا. ومور هاد لا فيديو راح نديروا لا دوزيام فيديو نشرحوا فيه لي زيتاب نتاع لا ميوز. ميرسي بوكو.